يا مرحبا بنات عمي ولاد عمي، الله يتاويكم الخير وتحية الناس اللي راهم يشاهدونا. ومرحبا بنات عمي اللي راهم دخلوا جداد. اليوم غادي نشارك معكم هذه الوصفه اللي الصراحه وصفه واش من وصفه مخيره. هذه هي الدواء ديال البرد وديال هذه النزله ديال البرد اللي بزاف ديال الناس تبارك الله اللي مساكن الله يشافي والله يعافي كل مريض. هذه النزله شويه اللي راها صعيبه بزاف وفايت اللي شارتها معاكم ولقات بزاف ديال الاستحسان ديال بزاف ديال الناس اللي جربوا هذه الوصفه هذه وقدات ليهم الصراحه. ديرها دقه بطله الكحبه راه ما تبقاش بالمره. وتا بالنسبه للضيق ديال التنفس بحال هكا الناس كيبقاو يكحوا حتى ما بقاش يقدروا يتنفسوا كيما شو. دابا انا شربت قرعه ديال السير، انا وريتكم قرعه ديال السير وشربتها ما دارت ليا والو، ما دارت ليا حتى حاجه. صافي هاد الوصفه راه ديال زمانه بنات عميه باش كنا كنداويو. وهادي هي الوصفه تبارك الله دواء ديال المسلمين مخيره وزوينه. المقادير اللي غنحتاجو عندنا فيها ليمونه واحده، عندنا سكينجبير خضر، عندنا شويه ديال العسل الا كان حر، ما تكرهوش الصراحه مخير حتى هو كيكون شويه سخون، والعسل ديال الكاليتوس ماشي العسل العادي. دابا غادي ناخذ هاد الليمونه بنات عمه كما شفتوا، غادي نحيدوا لها الوريقات ديالها وغادي نديروها فوق من البوطه. ضروري ندير هاد سمو عليه بحال هكا نديرها فوق من البوطه. هادي راه ضروري منها، هادي هي الوصفه الطريقه باش كنا كنحضروها زمان بحال هكا. كنحطها فوق من البوطه كامله بحال كندورها فوق من البوطه. وتبارك الله بنات عمي هاد الوصفه لا جربتها والله القسم وربي شاهد عليا راه ما كامله حتى 10 دقائق وتما غتبان لكم النتيجه. 10 دقائق تبان لكم النتيجه. راه كيكون الصدر ديالكم كيتالم، مقوت الكحه، مقوت كتبغيو تطلعوا غير داك الاكسجين داك النفس ديالكم. كتحسوا بحال شي حاجه كتهركم في الصدر ديالكم، كتبقاو تكحوا الليل ما تقدروش تنعسوا غير كتسخنوا صافي كتجعر عليكم الكحه. هاد الوصفه بنات عمي بغيتها تكون ان شاء الله صدقه جاريه بزاف ديال الناس. شاركوا مع الحباب ديالكم، مع الناس اللي راكم تعرفوا، مع كل شيء. بارطاجيو الفيديو وكنتمنى من الله كل واحد شاف هذا الفيديو يبارطاجيه ودعمنا بالبصيمه ديالكم باش كل شيء يستافد منها. ما غنخسروا حتى شي حاجه، ما غنخسروا فيها والو. وربي اللي شاهد عليا ماشي زعما انا والله القسم راه وريتكم دابا قرعه ديال السير وشربتها ما دارت ليا والو. حنا ماشي زعما كنضربوا في الدواء ولا شي حاجه، لا حاشا ولله. راكم من راسكم وجبت، راكم نتوما غتكونوا جربتوا بحال دابا الناس بحال كتشدهم ديال الكحه كتشربي القرعه ديال السير والو ما كتقضي فيك حتى حاجه. وبزاف ديال الناس اللي كيقولوا لي بحال هكا كنلقاهم بحال هكا في الفارماسي ولا شي حاجه يقول لك راه شربت الدواء ما دار ليا والو، ما خليت ما درت والو، الكحه ما بغاش تحيد. هاد الوصفه بنات عمي راه دقه بطله راها زينه، وصفه ديال زمان هي باش كنا كنداويو. والصراحه الدواء ديال المسلمين راه ما كاينش بحالو. واخا قوت عليكم شويه الهضره، بغيت نوصل لكم المعلومه، نوصل لكم بان هاد الوصفه هذه راها وصفه ديال جداواتنا اللي راهم قبل منا، هي باش كانوا كيداويو. الصراحه راه دقه بطله وزينه. دابا بعد ما طيبنا هاد الليمونه كامله، القشره ديالها ولات بحال هكا كحله بحال هكا، ضروري تولي القشره ديالها كامله بحال هكا. دابا غادي نجيب واحد العصاره ديال الليمون وغادي نقسموها على جوج. صافي انا غنجيبو ديك العصاره غادي نحطها بحال هكا، وغادي ناخذ ديك الليمونه هي باقا سخونه، باقا سخونه بحال هكايا. غادي نحاول نضغطوا عليها. دابا هي باقا طايبه. غادي نولي نجيب واحد الكاغيط ديال الكوزينه باش ما يهبطش ليا داك الحموم ديالها في الليمون. هانتوما راه باقا سخونه باقا طايبه. غادي نجيب الورقه ديال الكوزينه، القاغيط ديال الكوزينه. غادي نشد بيه ديك الليمونه بحال هكا ونعصرها مزيان. صافي غادي نعصرها بحال هكا. صافي ضغطوا عليها مزيان. ها هي دابا تعصرت. غادي نولي نجيب ثاني النص الاخر اللي بقى ليا ديال الليمون وغادي نولي نعصرو. وهاد الوصفه الصراحه بنات عمي راه ناجحه 100%. راه ربي اللي شاهد عليا، رانا درتها هي الاولى وجربتها معاكم وماشي مره ماشي جوج. هذا هو الدواء الصراحه اللي كينفعني في الوقت ديال الشده ديال البرد. الوقت اللي كتكون ديك النزله شويه صعيبه. راكم شتو الله يكون في العوان. دابا راه بزاف ديال الناس مشاو للفارماسيانات، واليوم السبت تبارك الله راه الزحام. والله العظيم الا الزحام لازم شاد النوبه في الفارماسيان. وقلت علاش لا ما نجربوا هذه الوصفه كامله بنات عمي، نشاركها مع بنات عمي يجربوها وان شاء الله بالشفاء ليهم كاملين. والله يعالج كل واحد في حالك الكحه وداك الشيء مريض، الله يشافي كل مريض.
غادي نجيبوا العسيله بنات عمي كيما شفتوا العسيله هي الاولى. صافي غنص معالق، حيت غنبقاو هاد الوصفه نديروها تقريبا 2 المرات في النهار. غديروها مع الصباح وغادي ديروها في الليل بعد ما غتبغيو تنعسوا. هي اخر حاجه غادي ديروا مني تعشاو وتساليو وتكملوا هاد الوصفه. شربوا منها 4 ديال المعالقات ونعسوا وتفكروني. راه في البلاصه الكحه صافي كتمشي. غادي ناخذوا واحد طريف من داك الجدر ديال السكينجبير خضر وغادي نحكوه مزيان بحال هكا في الحكاكه. صافي دابا غادي نولي نعصر هذيك داكشي كامل وغادي نصفيه. تنخلط داك العسيله مع داك السكينجبير مع داك الماء ديال الليمون ونحاول نعصرو مزيان في شي شبيكه ولا في شي صفايه تكون رقيقه. صافي وشربوه. هذه راها بالنسبه للناس الكبار راه 100%. راه عندكم من 16 عام الفوق يشربوها والله العظيم الا دقه بطله راها زوينه. صافي حركوا بحال هكا مزيان بنات عمي، حركوا بحال هكايا تيتخلط الخليط كامل. دابا غادي نولي نجيب داك عندي الغربال ديال السلك ديال لينوكس شويه رقيق. هو فاش غادي نعصرها مزيان تيهبط داك الماء كامل ديال ديك العصاره كامله. صافي غنخدموا دابا الغربال بنات عمي مغسول ناضي فاضي. صافي هاد الوصفه كي ديروها كيتقادوها حضروها شربوها، ماشي تقادوا منها واحد الكميه كثيره وتخلوها في الثلاجه ولا شي حاجه. هي كي تصاوبيها شربيها صافي، ما تخليوهاش بحال هكا تبقى باركه منشوره. دوك الفوائد كاملين اللي فيها ديال السكينجبير وداك الشيء كلشي غادي يطير الا بقات في الثلاجه. هذه كي تصاوبوها شربوها 4 ديال المعالق بالتجريب. والله العظيم انا كنبغي غير الريق ديالي، نبغي نرجع غير الريق ديالي. ما كنقدرش الهضره، ما كنقدرش نطول فيها والله العظيم. دابا غايبان لكم كاع الصوت ديالي شويه مغير. اللهم لك الحمد. دابا هاد النزله ديال البرد شويه جات صعيبه وحمدنا الله وشكرناه والله يسقينا بالمطر. وكنتمنى من الله تعالى لا يجعلنا من القانطين يا ربي، وتسقينا ان شاء الله يا ربي وتروينا بالشتاء هي الرحمه. دابا غادي نشربها قدامكم بنات عمي، نتوما شفتوا قدامكم بنات عمي نشربوا داك الدواء الصراحه اللي ناجح 100%. واي واحد جرب هاد الوصفه راه اللهم لك الحمد غايبان لكم النتيجه في 10 دقائق. بعدا ما غتبقاوش تحسوا بداك الصدر ديالكم ديك الكحه مجاهده هذه بعدا. صافي وداوما واحد المده ديال 3 ايام. نتوما قرعه ديال السيره و 900 ريال ما دارت ليا والو. مع شي 1100 ها هي ما دارت لي والو. بقات فيها نقطه واحده هي كبيده في المعلقه. صافي ما بقى فيها شيء. وهذا هو الدواء بنات عمي، العسل الحر سكينجبير والليمون. صافي هذا ما كان. كنتمنى بنات عمي تخبطوا البصيمه ديالكم. وهذا الفيديو نشروا فين ما بغيتوا بنات عمي، نشروا في المواقع ديالكم كامله، بارطاجيو مع الحباب ديالكم في الواتساب الفيسبوك فاش ملحتوا وهذاك. وهذا ما كان بنات عمي. تحيه لكم كبيره والله يشافي كل مريض وخليت لكم الراحه.